تغل معايا هاد la panne تاع 3 سيلاند. هذا السيد راه جاي مبجايه، جا مبجايه وطاح en panne البارح، حبس بيها déjà في الطريق، طيحه تاع en panne هبلاته هذه تاع 3 سيلاند. تشوف موتير كي راه يرجف، راه موتير راه يرجف. هذا en principe normalement injecteur. حنا باش نتيستو l'injecteur نقعدو نقلعو غير في les fiches نشوفو. حبسها، شوف زعما لقطة ما كان والو قادرة تخليك normal. هنا قعدت نقلع له في les fiches بالحبه، صح كاع راكبين. استغل هذا هنايا مقرود، هذا هنا مقرود صح. هذه la bobine، هذه la partie électronique، تتحسب غير هذا الطرف طاير تقول زعما normal، بصح هما شوف وين كانوا قاردينها كي طلعت ال fiche. شوف الخدمة كي دايرة، ها شوف مقروده هيا غير تما عاودوا داروا la fiche هكا، دكوها حطوها كيما هكا وخلاوها. دروك en principe normalement يبدل كاع البوبينه هذه كاع بوبينه يبدلها ويركب، خاطر على هذا غير sous-couche تيبان لك راكب هكا، اللي ما يعرفش حسب راه راكب. بصح تطلع فوق dos d'âne الاول ولا تطيح في حفره ولا غير piste هكا sous-couche، la fiche تطلع يولي 3 سيلان. دروك كون زاير عليها بيدي نوض شوف غادي يولي يدور normal. عندك هكا راه يدور normal. استغلى غادي غير نطلعها à peine غادي يولي يرجع. ها راه يرجع، ها الفلتر كاع يتحرك، ها يولي 3 سيلان. ما خاوتي انسان كي يخدم خدمة ما طلقوش الناس كيما هكا خدمة. هذا غير نصيحة بيناتنا برك، غير ماشي اني نقول لكم انا مليح ولا شو، كيما هكا والله لا عيب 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 بالبزاف.